السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على واحد لوتيل اللي هو جد رائع اللي كيمكن لينا نديرو المونتاج ديال لي فيديو او نصاوبو لي بوبليسيتي او نديرو لي زانترو ديال اليوتيوب. فهاد ان فيديو هو واحد لوجيسيال اون ليني اللي هو رائع، فيه لا فيرسيون بيونت وفيه لا فيرسيون غراتويت. فغير لا فيرسيون غراتويت فهي سيفيزونت باش دير فيديو اليوتيوب او بي ديال لاباج ديال ان فيديو، كيعطيك كيفاش دير اي حاجه بغيتي ديرها. الى بغينا نصاوبو باغ اكزومبل انترو ديال اليوتيوب، كنكليكيو على هاد انترو ديال اليوتيوب، كيعطيك هنايا الطريقه باش تصاوب انترو ديال اليوتيوب. هذا الموقع فهو كنز حقيقي، فهو كيساعدك باش تصاوب سواء اللوغو سواء بيبليسيتي سواء مونتاج ديال الفيديو. هو كيوفر لك العديد من لي طومبلات اللي يمكن لك تستعملهم في لي فيديو ديالك او لي بيبليسيتي ديالك. فقط كتشوف الطومبلات اللي عجباتك، دير عليه شويه ديال لي موديفيكاسيون. باغ اكزومبل ايماج كتكليكي عليها ودير ايماج ديالك، كذلك التكست كتكليكي عليها وكتموديفيها. فهذا الموقع سهل باش نجبدوه. كنمشيو فقط لجوجل ثم كنكتبو ان فيديو، كدير الانسكريبسيون هنايا في هذا الموقع. كتدخل فقط الايميل ديالك والنيميرو التليفون ديالك، ثم ديك الساعة كتختار الدومين اللي بغيتي تخدم فيه. فهو جميع المجالات كيوفر لك لي فيديو اللي يمكن لك تعتمد عليهم وتموديفيهم او تزيد عليهم لي فيديو اخرين ديالك من الانتاج ديالك، وكيعطيك الفيديو في التالي كيعطيك واحد الفيديو من الهوت كاليتي. إلا خدينا باغ اكزومبل شي مثال هنايا، بغينا نديرو مثلا شي بيبليسيتي ديال شي برودوي باغ اكزومبل، كنشوفو هنايا الطومبلات اللي غتناسبنا. باغ اكزومبل نختارو هذا، باغ اكزومبل إلا عجبنا هاد الستيل هذا كنكليكي عليه ثم كنديرولو يوتيليزي سو موديل. كيتيليشارجا لنا. باغ اكزومبل إلا كنت مثلا كنبيع شي ارتيكل آخر، كنمشي لهاد الإيماج هادي كنكليكي عليها ثم كنمشيو لهنايا كنتيليشارجيو ليماج ديال البرودوي ديالنا. باغ اكزومبل إلا بغيت ندير الإشارة لهاد البرودوي هذا كنكليكي عليه ثم كنجيبو هنايا بلاصة هاد البرودوي هذا كنديرولو رومبلاسي. دونك ثم هاد الثمن هذا كذلك إلا بغينا هاد التكست هذا إلا بغينا نبدلوه كنكليكيو عليه ثم كنموديفيوه من هنايا وكنبدلو هذاك التكست. إلا نقدرو نبدلو مثلا أجوتي مانتونون ولا
ولا غير أجيتي. أو هاد السيت هذا إلا بغينا نبدلوه كذلك، باغ إكزومبل نديروه باغ إكزومبل السمية ديال لونتربريز ديالنا باغ إكزومبل ما بوتيك. نقدرو نبدلوه باغ إكزومبل كذلك نديروه مثلا نزيدو هنايا باغ إكزومبل الثمن، نمشيو لهنايا للتكست، ثم كنختارو النوع التكست لي بغينا، ستيل ديال التكست لي بغينا. نحطوه في الموقع لي بغينا، باغ إكزومبل بغينا نديرو هنايا، ثم نكتبو فيه باغ إكزومبل ثمن، باغ إكزومبل 200 درهم ولا 199 باغ إكزومبل درهم. هاد الثمن باغ إكزومبل إلا بغيتو يبان ليا حتى للتالي، كنجي هنايا كندير كرونولوجي، وهاد الثمن هذا كنخليه باغ إكزومبل حتى للتالي عاد يبان ليا، نخليه حتى الآخر ديال الفيديو عاد يبان ليا. إذا فاش كنسالي من الفيديو ديالي كنديرلو تيليشارجي لهنايا. بالنسبة لا فيرسيون فخي كيعطيونا فقط 720 بكسل، بالنسبة لا فيرسيون بيونت كيعطيوك 1080 بكسل، يعني أنه اللي بغا يحترف هاد المجال غادي يختار لا فيرسيون بيونت تحسنلو. ثم كنديرلو إكسبورتاسيون، ثم هو كيتيليشارجا. هو كياخد شوية د الوقت باش يتيليشارجا. إذا دابا فاش كيسالي التيليشارجمون كنديرو ليه كنكليكيو على هاد تيليشارجي و كيتيليشارجا لنا في البيسي ديالنا، هو كيتيليشارجا هنايا. الآن يمكن لينا نمشيو نحلوه باش نشوفو الشكل ديالو النهائي. إذا هذا هو الشكل النهائي ديال الإشعار ديالنا، و ديك الساعة يمكن لينا نديرو ليه الإشعار سواء في فيسبوك أو في اليوتيوب أو في أي بلاصة بغيتو ديرو ليه الإشعار. هي طريقة ساهلة، كتشوف طومبلات لي عجباتك ثم كتبدل أي إيماج لقيتيها تما كتبدلها في البرودوي ديالك، وكتبدل كذلك الثمن و أي تكست بغيتي تبدلو هنايا كتكليكي عليه ثم كدير ليه موديفي. هنايا باغ إكزومبل إلا بغينا نصاوبو انترو اليوتيوب كنكتبو انترو و كيعطينا هنايا مجموعة ديال لي زانترو لي يمكن لينا نستعملوهم. إلا كانت القناة ديالنا مثلا كتهضر على الأكل يمكننا نستعملو هادو، كذلك يمكن لنا نستعملو هادو بالنسبة اللي عندو القناة ديالو مثلا كتهضر على الأغاني أو شيء آخر أو الأفلام، أو كذلك القناة ديالنا كتهضر على ليموبيلي، فهناك مجموعة ديال لي زانترو اللي يمكن لينا نستعملوهم. اليوم مثلا إلا بغيت ندير واحد لانترو باغ إكزومبل ديال القناة ديالي باغ إكزومبل اللي كتهضر على تو سكي انفورماتيك، غادي نشوفو مثلا شي لوغو، نختارو شي لوغو من هنايا مثلا بحال مثلا هذا،
كنكليكيو عليه، ثم كنمشيو لهنايا كنديرو ايتيليزي سو موديل، كنتسناو واحد شويه على ما يتيليشارجا. اذا فاش كيتيليشارجا هو كيعطيني هنايا اوتوماتيكمون اللوغو ديالي، لانه فاش درت لانسكريبسيون في هذا السيت هذا مشيت لهنايا وعمرت، كتمشي لهنايا كتعمر لو بروفيل ديالك. مثلا انا بغيت تلي هادي الفيسبوك ديالك والتويتر ديالك، كذلك اليوتيوب ديالك، وكذلك كتصاوب اللوغو ديالك، فهو اوتوماتيكمون كيطلع هنايا في اي فيديو بغيتي تصاوبو، هو غادي يعطيك اوتوماتيكمون اللوغو ديالك فيه. الا بغيت نموديفي مثلا شي حاجه في هذا الفيديو هذا، باغ اكزومبل بغيت نموديفيها التكست، كنكليكي عليه ثم كندير ايديتي. هنايا كتختار مثلا التكست، الا بغيتي تبدل هاد التكست هادي باغ اكزومبل غادي نكتبو ابونيفو. كاين مثلا لانيماسيون، الا بغيت نبدل هاديك لانيماسيون ندير شي انيماسيون اخرى. باغ اكزومبل الا بغيت نبدل لا كولور ديال التكست، كنختار شي لون اخر لهذا التكست هذا. باغ اكزومبل بغيت نختار هذا اللون هذا او اي لون يعجبني، باغ اكزومبل هذا الازرق. بغيت نكبر باغ اكزومبل هذا الكتابه هذه، باغ اكزومبل بغيت نكبرها شويه تكون كبيره، باغ اكزومبل ندير لها 40. كذلك بالنسبه للستيل ديال لي كاركتير او اي شكل عجبني ديال التيب ديال البوليس، بغيت نديرو اون غرا باغ اكزومبل ولا ايطاليك ولا المهم اي حاجه عجبتني راه كنختار كنموديفيها التكست من هنايا. ثم نشوفو شنو غيعطينا باغ اكزومبل هذا. إلا بغينا نبدلو باغ اكزومبل هاد ابونيفو، نشوفو الوقيته فاش تبغي باش نبغيو نبينوها، كنكليكيو على هنايا ثم كنمشيو لهنايا لهاد الكتابة هادي وكنختارو الوقيته فاش بغينا باغ اكزومبل يتبان لينا هاديك ابونيفو. فباغ اكزومبل هاد ابونيفو بغينا حتى التعليقات تبان لينا، غادي نجيو لهنايا نخليوها باغ اكزومبل حتى هاد الثواني الأخيرة عاد باش تبان لينا. باغ اكزومبل اللوغو ديالي بغيتو، إلا بغيتو باغ اكزومبل يبان من الأول، غادي نكليكي هنايا ونجر، ثم حتى كنريكل هاد التايم لاين هادي. ثم بالنسبة للموسيقى نقدرو نختارو الموسيقى مثلا اللي عجبتنا من هنايا، من هاد لا ميوزيك اللي كاين هنايا في هاد اكزومبل. بغينا نشوفو شي وحدة من هاد اونفون اي فامي. باغ اكزومبل بغيت نستعمل هادي، غادي ندير غوبلاص لا ميوزيك، كطلع لينا هنايا بلاصة هاديك الموسيقى اللي عندنا هنايا. كذلك إلا بغينا نسجلو الصوت ديالنا مباشرة هنايا، كنكليكيو على هاد ريكوردر ثم كنسجلو الصوت ديالنا مباشرة هنا في هاد الفيديو ديالنا. يمكن لينا كذلك نزيدو مثلا باغ اكزومبل واحد انسان اخرى، باغ اكزومبل الا بغينا نزيدو انسان اخرى كنكليكيو على هاد انسان. يمكن لينا نختارو واش ابارتير ديال شي موديل من هنايا او ابارتير من سين فيرج. باغ اكزومبل الا عندنا شي فيديو في البيسي ديالنا بغينا نزيدو هنايا، وما كنتسناو شي شويه على ما كيتيليشارجا وكنزيدوه هنايا كنختارو واش غنختارو الفيديو كامل او نختارو مثلا غير واحد الجزء منه. باغ اكزومبل لو بغينا غير نختارو واحد الجزء من الفيديو كنكليكيو هنايا ثم كنختارو الجزء اللي بغينا في الفيديو او كنديرو كنكليكيو على هاد في هادي.
كذلك يمكن لنا نبدلو هذا لا ترانزيسيون ما بين الفيديو الأول والثاني. نكليكيو هنايا ثم كنختارو هنايا لي ترانزيسيون اللي عجبتنا. إلا اختارينا هادي أو هادي، اختارينا هادي باغ إكزومبل، نشوفو لا توتاليتي ديال الفيديو دابا. ثم من بعد فاش كنساليو الفيديو ديالنا كنكليكيو على تيليشارجي. إذا كنتسناو شوية كيتيليشارجا. إذا الفيديو ديالنا هو هذا. كنكليكيو هنايا وكنتيليشارجيوه في البيسي ديالنا. يمكن لينا الآن نشوفوه. هذا هو الشكل ديال لانترو ديالنا. إذا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. مازال إن شاء الله في فيديو آخر نشوفو كيفاش نصاوبو المونتاج ديال لي فيديو، كيفاش نانسيغيو لي فوطو، كيفاش نديرو لانيماسيون ديال لي فيديو ديال لي تكست، كيفاش نديرو لي ترانزيسيون ما بين لي فيديو ما بين لي زيماج، وكذلك كيفاش يمكن لنا نزيدو لي ستيكر في لي فيديو ديالنا. كنتمنى ينال الإعجاب ديالكم هذا الفيديو. شكرا على المتابعة ديالكم. كنطلب منكم ديروا لنا ابوني القناة. شكرا لكم وإلى اللقاء.